يا السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا كلشي بخير. كلشي هو هذاك. على بركة الله نبداو كالعادة في التوقعات ديالنا المباريات ديال غدا ان شاء الله في الاوروبا ليغ. آه الدور الرابع. اول مباراة عندنا اليوم هو ديال ازيد الكمار واستانا. استانا غتستقبل ازيد الكمار. كما كتعرفوا المباراة ديال الاياب ديال الذهاب خسرت استانا ب6-0، واحد النتيجة اللي قاصحة بزاف. يعني ازيد عنده هجوم قاصح بزاف الاخوان. كاين في المركز الثاني غادي تحاول ازيد انها تمشي للمركز الاول وتلتحق على المان يونايتد، واستانا غدير ما امكن باش انها تخرج بواحد النتيجة ايجابية من الارض ديال ازيد الكمار، باش انها تخلي الحظوظ ديالها في المنافسة في الأوروبا ليغ، حيت عندنا 0 نقطة الإخوان. مما يعني الإخوان أن هذا الماتش هذا غادي يسالي بيان سور بالدوس كما كتعرفوا، ولكن الناس اللي بغاو يزعموا يلعبوه بالإكس دوس، يعني إكس هاف تايم، فول تايم. إكس دوس، إكس في الشوط الأول، دوس في الشوط الثاني. الناس اللي بغاو يزعموا هادشي، يعني الناس اللي ما بغاوش يزعموا، ديما كنقولها لكم اخوتي. آه، بحال كندوي مع جوج ديال الفصائل ديال الناس، يعني الناس اللي كيزعموا، الناس اللي ما كيبغوش الريسك. الناس اللي كيزعموا يديروا اكس دوس، الناس اللي ما بغوش الريسك. آه، لعبوا غير بالدوس، واخا الكوطي ناقص شويه، مي نتوما زيدوا في الكوطي باش انكم ان شاء الله تربحوا اكثر. الماتش الثاني الخوت هو ديال دوديلونغ و سيفيليا. دوديلونغ و سيفيليا، يعني دوديلونغ غتستقبل سيفيليا في الارض ديالها. الماتش ديال الذهاب تسالى ب3-0 لسيفيليا. دوديلونغ كاينه في المركز الثالث، غتحاول انها تربح باش انها توصل المركز الثاني. مما يعني الاخوان ان حتى هذا غادي يسالي بالاكس دوس. الاكس دوس، الناس اللي ما بغاوش يزعموا يديروا دوس، الناس اللي بغاو يزعموا يديروا اكس دوس. الاخوان، المباراة الثالثة ديال كوبنهاغن ودينامو كييف، ماتش قاصح، ماتش سخون. المباراة ديال الذهاب سالت ب1-1. آه، في الترتيب كوبنهاغن ودينامو كييف كيتقاسموا الصدارة، مما يعني الإخوان أن هذا الماتش هذا غادي يسالي بكوبنهاغن رابحة. كوبنهاغن رابحة في هذا الماتش، ولا إلا ما بغيتوش تزعموا ديروا، ماشي تزعموا وإنما كوبنهاغن رابحة سيغ. وإن غير الناس اللي بغاو ينقصوا عليهم الريسك شوية يلعبوا بالبي، يعني حتى بي راه زوينة، ولاص راه زوينة، يعني بجوجهم اختاروا فيهم واحد ولعبوهم. لاتسيو سيلتيك. لاتسيو سيلتيك. آه، لاتسيو سيلتيك غتحاول انها تربح، حيت خسرت في المباراة في الارض ديالها كما كتشوفوا هنايا. غلبتها لاتسيو في الارض ديالها، يعني غتدخل انها تحاول انها تستردك الموقف في الارض ديال لاتسيو. ولاتسيو حتى هي راه كاين في المركز الثالث، غتحاول انها تربح. بما وهذا الشيء كيعني اننا كاين في الفرضيه ديال انهم غادي يماركيو بجوج، يعني غتلعبوه بالبي، هذا غتلعبوه بالبي. بالنسبه للماتش الاخر هو ديال رينجر او بورتو. الرينجرز او بورتو في الترتيب ديالهم كاينين عندهم نفس النقاط، غادي يحاولوا ان ينتزعوا المركز الثاني من بعضياتهم. حتى هو نفس الحاجه ديال الرينجرز ديال كوبنهاغن وكييف، غديروهم كاملين غادي يماركيو. يعني كلهم غادي يدخلوا باش انهم يربحوا، يعني غيكون ماتش مفتوح. بالنسبه لهذا غيكون ماتش مفتوح، بالنسبه لهذا غيكون ماتش مفتوح، بالنسبه لهذا. يعني هادو الا لعبتيهم بالبي راهم احتمال كبير انهم يدخلوا. هذا بي، هذا بي، هذا بي، هادو كاينين فيهم الاهداف. اما هادو قلت لكم كيفاش تلعبوهم. اللي بغاو يزعموا اكس دوس، اكس دوس، بي بي بي، ولا دوس دوس لاس البي البي.
كالخوت. كنتمنى انكم استفدتوا، وكان كان آه، كنقول لكم الله يوفق ان شاء الله. الماتشات كاملهم يدخلوا، ولكن انهم تلعبوهم كاملين. ضروري انه يكون فيهم واحد ما صدقش، واحد ديما كيخرج من الجنب. يعني انا كان ديما انا كنصحكم انكم تلعبوا جوج ماتشات ولا ثلاثه، على حسب انت كيفاش كتلعب، واش كيعجبك الريسك، واش كيعجبك انك تغامر ولا ما كيعجبكش. مهم الاخوان، بلا ما نطول عليكم، هادو هما الماتشات ديال اليوم، وان شاء الله كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.